السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير كتير. النهارده ان شاء الله جيت لكم فيديو جديد. طبعا ما تنسونيش بقى في اللايك الجميل منكم. وده عمر عمال يصرخ عادي. ده الطبيعي يعني. وطبعا ما تنسوش بقى في الكومنت الجميل كده بتاعكم، لسه ما اشتركش ينزل يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل له اشعار بكل فيديو جديد انا بنزله. بصوا بقى اليوم بتاعنا النهارده كده يوم بصراحة بقى حلو، يوم الفرح يعني. النهارده بقى عندنا فرح. طبعا الفرح بقى ده يعني دق بابنا كده. بصراحة الواحد بيدور كده، بصوا بينكش على الفرح بمنكش كده، اللي هو ايه يحاول يفرح ويفرح نفسه. النهارده احنا عندنا مناسبة، عندي شبكة ابن عمتي وكده. تابعوا بقى معايا الفيديو ونشوف بقى اليوم بتاعنا بعمل ازاي وهلبس ايه وكده يعني. بس ايه الاول قلت اعمل ايه كوباية نسكافيه كده افوق بيها صراحة يعني، نفسي فيها. وكمان كنت عاملة كيكة المج. عملت لي واحدة كده وقلت ايه هشرب مع كوباية النسكافيه. النهاردة ما وديتش مدرسة، بس رحنا الدرس يعني عادي. بصوا كيكة المج جميلة جدا، شايفين عاملة ازاي. وقلت احط كده على وشها كده معلقة نوتيلا، يعني تدي طعم كده حلو. بس صراحة ما زودتش يعني، ما رضيتش ازود. قلت كفايه عشان ما تبقاش ايه يعني، ما يبقاش كله ايه مسكر في مسكر كده يعني. خلاص الواحد نفسه هتجزع. حطيت عليه كده معلقة بسيطة وبس. هفطر بقى كده الفطار ده. وكملوا معايا الفيديو نشوف هنعمل ايه النهارده. متنسوش بقى تحطوا اللايك. بصوا بقى ده كده فستان اهو. بصوا في يعني في اتنين اوبشن يعني. بصوا في الفستان ده متهيألي شفتوني بيه قبل كده في فيديو، مش فاكرة يعني. المهم بصوا الفستان ده كده، بس عايزة اقول لكم تحفة قوي في اللبس. بصوا جامد جامد قوي. وفي فستان تاني برضو، استنوا كده اجيبه لكم، استنوا اهو. بصوا في الستايل ده انا كنت مفصلاه. استنوا كده يعني افرده لكم ونشوف الشكل بتاعه. بصوا اهو. ده بس طبعا ده في اللبس تحفة برضه يعني. هو هي مش باين هنا، هو باين هنا كده اكنه جلابية. بس لا، ده جامد. بصوا اهو ده الشغل بتاع الصدر بتاعه. وبصوا الكمام او الدراعات هو لونه لون الكشمير. و اهو كده. ومن ورا كده في، عشان هو طبعا نازل صك ففي فتحة كده حلوة. بس طبعا الفتحة دي طبعا مش بتبان، مش بتبين رجلي ولا اي حاجة لانه لسه ليه بقية. ليه بقى؟ بصوا استنوا. بصوا بقى ليه الاكستنشن بتاعته يعني. بصوا يعني انا مش عارفة هتبان ولا لأ. اهي طب خليها هنا كده. بصوا دي الاكستنشن اهي بتاعته، اللي هي بتتحط على الوسط كده بتاع الفستان. وده بصوا الاخر بتاعها، اخر الاكستنشن بصوا زيه في نفس التطريزه بتاعت الصدر اهي. اهي بصوا اهي الاكستنشن اهي، وليها الرباط بتاعها اهو. ايه يا عموري؟ ايه موري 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 ايه. وبصوا الرباط بتاعها اهو، بتاع الاكستنشن. فالفستان ده الكشمير ده على قطعتين اهو. ادي دي اول قطعه ودي تاني قطعه. وفي بقى اللي هو اللي انا قلت لكم عليه بقى، اللي هو الاولاني ده اللي هو الكحلي. بس انا يعني حضرت في ده مناسبة عند ابن عمتي التاني يعني، حضرت في ده. بس ده لا ما حضرتش بيه. وبصراحة انا يعني حابة البس ده يعني. ايه رأيك يا حموزي؟ جميل تحفة. تفحة. اه اني واحد طب قولي اني واحد عاجبك، البس ده ولا البس ده؟ ده عجبني. انهي ده لونه ايه؟ ده ده اه هو ده اللي عاجبك؟ اه طيب يعني البس ده. اه خلاص يا جماعة، خلاص هو حموزي قرر لي قايل لنا البس ده. ففعلا انا برضو عايزة البس ده. فشايفين بصوا شايفين بيضوا ازاي كده في الكاميرا؟ شايفين؟ لا بجد جامد. فسيبه يا حمزة، حمزة سيبه. فخلاص هلبس الكحلي ده. يلا افتح. اكيد هي. ايوه وهي دي العروسة جت. وهي دي العروسة جت. كانت في الدرس عندنا فرح بس في درس برضه. ادخل يا حمزة، ادخل. اقفل الباب، اقفلوا الباب. اقفل الباب يا عروسة. العروسة طبعا عاملة شعرها مظبطة، راحت الدرس عاملة شعرها. ورينا ايدك يا عروسة. شايفين بقى؟ شايفين بقى استنى يا بصوا حمزة. بصوا شايفين بقى الحنة اللي شايفين عاملاها؟ شايفين الحنة تحفة. اهي. بصوا في واحدة كمان هنا. جميلة. طبعا دي الحنة اللي بتتلزق. عايزة اقول لكم بجد تحفة، والله العظيم تحفة. بجد. هي كده مش بصوا انا فاضل لها بصراحة غير اني هسرحها تاني يعني، عشان تسريح كده بس ولا بسيط هنجيبهم. وهتلبس الفستان بس كده. بريد. بصوا بقى الكارثة اللي انا عملتها. بصوا ركبت ضوافر.
بس عايزه اقول لكم موتاني، ده وجعني جدا جدا جدا، مش عارفه انا ايه اللي خلاني اتهور. انا عمري ما ركبت ضوافر، وندمانه بجد ان انا فكرت في الفكره دي، وندمانه اكتر ان انا جربتها. بصوا بصوا، مش قادره مش قادره، وجعني قوي. وعمال احطه في ميه سخنه مش عايز يفك، مش عارفه اعمل ايه، بجد وجعني قوي قوي قوي. فبجد لا، ندمانه وعمري ما هكررها تاني بجد يعني. وبالذات الضوافر اللي بتلزق بامير دي، يعني انا ركبتها مره قبل كده، وكنت قبل ما اروح المناسبه الحمد لله كنت خلعاها في العربيه. انما ده بقى بصوا بالامير، فوجعني قوي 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 وضاغط على صباعي ومقريفني، فبجد عماله احاول اشيله ومش عارفه. فحاول بقى كده ان انا اشيله، ويا مسهل يا رب. بص ايه؟ ده مبسوط مبسوط ليه؟ عشان كنت بنور. بينور، بس الفردة التانية ما بقتش تنور. طيب بصوا كويس. بقى، قولوا لحمزة ان هو لازم يتني الكم ده. بصوا، قول لهم يلا، ولازم يتسرح حاجتين هتعمل لهم، تتني الكم وتسرح. ليه بقى؟ ليه؟ طب ليه؟ يلا يا حمزة، هتتني لك الكم بقى، يلا. لا مش عايزة مني وجوه. ايه اللي هيوجعك يا حبيبي؟ بص، انا هتني الكم بس، هنتني الكم ده كده وهسرح شعرك وكده خلاص، واحط لك بقى برفيوم كده جميل وخلاص، ماشي؟ وخلاص اه. بعدين عايزين يوجعني هم. لا مش هيوجعك، عشان انا هجيب لك ايه، هجيب لك ايس كريم. بس يلا اسمع الكلام، يلا. طب ما هو شكله مش حلو يا حمزه، عايز نتنيه كده يبقى شكله روش كده. طب قول لهم هتنيه وقولوا له رايكم، لا ماشي؟ اتنين وخلاص. هتنيه وخلاص. طب يلا شاطر، يلا. ايه رايكم؟ نزل ايدك بقى كده، يلا. اهو بص، لف يلا، يلا لف. تاي، يلا لف لف. ايه الجمال ده؟ ايه الحلويات دي؟ ايه الطعميات دي؟ جميل. اوعى بقى الصاروخ الجامد، اوعى بقى. بصوا بقى، اهو ده كده الفستان بتاع بيري، وحطت كده التاج البسيط ده، ورينا. وعملت لها شعرها كده بس كده. لسه بقى تلبس الكوتش بس يا حمزه، هتلبس الكوتش وكده يبقى هما الاتنين جاهزة. وادي الاستاذ حموزي القمر، وعموري برضو لبسته، ومش فاضل بقى غير انا الف الطرحه وخلاص. حمزه، تلبسي الكوتش. البس مين؟ عمر الكوتش. طب ما انت قلعتهوله، انا مش لا لبست. سألتوني. لا قلعته. هو عايز يقلعه هو. هو اللي عايز يقلعه. عايز يلعب نفسه. طب تعالى نروح لبس عموري كوتش. بصوا كده خلاص، يعني لبست الفستان اهو، ولفيت الطرحه، يعني حطيت ميك اب كده خفيف يعني. بس بصوا، ما لقيتش دبوس تاني لونه غامق، يعني واحد هنا لونه غامق وده لونه ما شاء الله منور كده. فبس اهو. ايه رايكم؟ قولوا لي بقى ايه رايكم. طبعا لسه هلبس حاجه في رجلي كعب شويه. بس كده، ده اللي انا يعني حاولت اعمله او اللي انا قدرت اعمله. بس تعالى وريني حموزه. وده كده اللبس الاخير لحمزه، اهو تحسوا ان احنا مطقمين انا وحمزه، صح كده، احنا مطقمين. وطبعا بيري الفستان، بس طبعا بيري بقى لسه وصلت الزن لسه بادئه، علشان خاطر الكوتش اللي هي عايزه تلبسه تحت الفستان ده بيوجع رجلها، والكوتش التاني مش هينفع يليق على الفستان، وهي عندها صندل بس الصندل اسود، فلسه مش عارفين. فهنخلص الوصله بتاعت الحزن والنكد دي ونشوف هنعمل ايه تاني. انا نسيت اقول لكم، بصوا شلت الحمد لله الضفرين، كانوا واجعيني جدا جدا، والحمد لله يعني قدرت ان انا اشيلهم. وبقى واحد مش راضي يتشال، بس يعني مش مضايقني، مش واجعني زي اللي كانوا هنا. كانوا بصراحه لا كان فظيع قوي. مش عارفه بجد الناس اللي بتركب ضوافر دي يعني بتركبها ازاي، بس بصراحه انا ماليش فيها، ماليش في اللينسز وماليش في الضوافر، الحاجتين دول، ولا لينسز ولا ضوافر، ولا بحب دي ولا بحب دي. والحمد لله ان هم طلعوا، ما بقاش بس غير الضفر ده بس كده. بس الحمد لله طبعا، ولا هحط مانيكير ولا احط اي حاجه، لا هو حلو قوي كده، حلو قوي كده. وبرده مش هلبس برده اكسسوار او سلسله او حاجه، يعني هو الفستان يعني شغل وما شاء الله فرح، هو فرح لوحده يعني، فكفايه بس اكتفيت بس بالذهب وخلاص، مش هلبس حاجه تاني.
سندوتشين كده. يلا يا حموزي. بس المسؤول حموزي يا يا ماما. بيري، تعالي انت فين؟ تعالي هنا. المسؤول طبعا بيري نكشوا. يا لهوي ايه اللي نكش كده؟ فين التاج؟ وانت يا حموزي وريني. حموزي لا ما اتبهدلش قوي يعني، وبيري بس هي اللي ايه على طول ما بطلتش لعب. صح؟ اتبسطتوا؟ لا بس وانت يا حموزي اتبسطت؟ اتبسطت؟ لا بس ليه ما اتبسطتش ليه؟ عشان انت مشيت. انا مشيت؟ مش كان عمر بيعيط وطلعت بره؟ عايزه اقول لكم عمر بجد يعني لا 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 ما قعدش اصلا في الفرح، يعني ما كملش 5 دقايق وعمر قعد بقى يعيط، وطبعا عشان الصوت وكده، فكنا اغلبيه الوقت كنا بنقعد بره، محمد يقعد بشويه انا اقعد بشويه بس لحد ما الفرح الحمد لله خلص يعني. يلا يلا يا حموزي قول لهم باي. باي. يلا يا بيري، يلا يا بيري قول لهم باي. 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 حطوا لايك. ايوه يلا برافو يا حمزه. لهم حطوا ايه؟ حطوا غلط. يلا حطوا ايه؟ حطوا غلط. شاطرين اضغطوا شاطرين. لايك. اضغطوا لايك. اضغطوا على